جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن طرق تسريع الولادة، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تحمل الأم الجنين طيلة فترة الحمل ولمدة 9 أشهر، وخلال ذلك يحصل الجنين على متطلباته للنمو عن طريق المشيمة إلى أن يصبح قادرا على الحياة خارج رحم الأم، وعند ذلك تتغير العمليات الاستقلابية في جسم المرأة وهرموناتها بغرض طرح الجنين خارج الرحم. ومجمل هذه العمليات يدعى بالمخاض أو الولادة، ولكن أحيانا عندما تسير عملية الولادة بشكل بطيء وصعب ستحتاج الأم إلى مساعدة خارجية لتسريع الولادة الطبيعية. والآن ننتقل إلى العلامات المنبئة بقرب حدوث الولادة. أولا، التخفيف، وهو شعور الحامل بانخفاض قعر الرحم قليلا بعد أن وصل إلى أعلى البطن بسبب نزول الجنين نحو الأسفل. ثانيا، تقلصات أو انقباضات الرحم. ثالثا، سيلان السائل الأمنيوسي، استشعر المرأة بتدفق مستمر لسائل دافئ عبر المهبل. وأخيرا، طرح علقة دموية كثيفة عبر المهبل مكونة من مزيج من الدم والمخاط. والآن ننتقل إلى أطوار عملية الولادة، ولا بد من الإلمام بمراحل الولادة وترتيبها وماذا يحدث في كل منها لكي نفهم طرق تسريع عملية الولادة، وهي تتضمن 3 مراحل. أولا، المرحلة الأولى من المخاض، حيث تتضمن المرحلة الأولى من المخاض بداية المخاض، وتشمل الاتساع الكامل لعنق الرحم، وهي تنقسم بدورها إلى 3 مراحل فرعية. أولا، الطور المبكر، عادة هي أطول وأقل مرحلة من مراحل المخاض شدة، وتدعى أيضا المرحلة الكامنة من المخاض، وتشمل هذه الفترة تمدد عنق الرحم إلى 3 إلى 4 سنتيمتر، وذلك على مدار عدة أيام أو أسابيع أو أحيانا بضع ساعات قصيرة، حيث الانقباضات الرحمية هنا تكون مختلفة من حيث الشدة والتواتر، مع وجود أعراض أخرى مثل الآلام الظهرية. ومعظم الحوامل يذهبن إلى المستشفى وهن في نهاية هذا الطور، وبعضهم يذهبن خلال بدايته. ثانيا، الطور الفعال، وهو يتلو الطور المبكر، حيث يتمدد عنق الرحم من 4 سنتيمتر إلى 7 سنتيمتر، وتصبح الانقباضات الرحمية أقوى، وقد تشمل الأعراض الأخرى آلام الظهر وخروج إفرازات دموية. ثالثا، الطور الانتقالي، وهذه هي المرحلة الأكثر شدة من المخاض، مع زيادة حادة في شدة وتواتر الانقباضات الرحمية، ويحدث آخر اتساع لعنق الرحم بمقدار 3 سنتيمتر خلال فترة زمنية قصيرة جدا، ليكتمل بذلك اتساع عنق الرحم بمقدار 10 سنتيمتر. والآن ننتقل إلى المرحلة الثانية من المخاض، وتتم فيها ولادة الجنين خارج الرحم. فبعد أن يتوسع عنق الرحم بالشكل الكامل يبدأ الطفل بالنزول عبر قناة الولادة التناسلية بالتناغم مع الانقباضات الرحمية وعملية الدفع التي تقوم بها الأم، سواء خضعت للتخدير أو لم تخضع. وقد تشعر الأم بإحساس حرق أو وغز في المهبل أثناء خروج رأس الجنين، والأهم هو محاولة الحفاظ على الاسترخاء والراحة بين فترات الانقباضات الرحمية بمساعدة الطبيب. أما عن المرحلة الثالثة من المخاض فيتم فيها خروج المشيمة، وذلك بعد ولادة الطفل، حيث تساعد الانقباضات الرحمية الخفيفة على فصل المشيمة عن جدار الرحم وتحريكها نحو المهبل ثم خروجها. وبعد انتهاء هذه المرحلة يتم تخييط الشقوق المفتعلة لتسهيل عملية الولادة. وننتقل الآن إلى طرق تسريع الولادة الطبيعية. فرغم أن المراحل السابقة تحدث تلقائيا، إلا أنه يمكن للطبيب أن يسرع مجرى عملية الولادة بعدة طرق مختلفة، ويتم الاختيار بينها بالاعتماد على عدة عوامل نذكر منها. أولا، إذا ما كان عنق الرحم متوسعا بما فيه الكفاية على عملية الولادة. ثانيا، إذا ما كان هذا الحمل الأول للسيدة. ثالثا، عمر الحمل. رابعا، تمزق الغشاء الأمنيوسي وسيلان السائل أو عدم حدوثه بعد. خامسا، أسباب الرغبة بتسريع الولادة، وهذه الأسباب تشمل: أولا، تجاوز عمر الحمل 42 أسبوع، وهذا خطر على الجنين، فالطبيعي حتى 40 أسبوع. ثانيا، سيلان السائل الأمنيوسي ولم تبدأ الانقباضات الرحمية بعد. وأخيرا، وجود أي اختلاطات ناجمة عن الحمل سواء عند الأم أو الجنين. ويمكن للطبيب أن يلجأ لتسريع الولادة حسب الحالة وحسب ما تقتضي الحاجة، وهناك عدة طرق لتسريع
تسريع الولادة، منها أولا إنضاج عنق الرحم، أي عمليا توسيعه، وذلك عبر إدخال قسطرة بنهايتها بالون صغير يقوم بتوسيع عنق الرحم. ثانيا ثقب الغشاء الأمنيوسي، حيث يقوم الطبيب بثقب الغشاء مما يؤدي لسيلانه، وهذا السائل يحتوي على مواد تسرع عملية الولادة، لكن شرط إجراؤه هو وجود توسع كافي لعنق الرحم. وأخيرا استعمال الأدوية الهرمونية، حيث يمكن للطبيب أن يطبق هرمونا بشكل موضعي عبر المهبل والذي يقوم بتوسيع عنق الرحم، أو يحقن في الدم عبر الوريد والذي يزيد من انقباضات الرحم. أما عن طرق تسريع الولادة من قبل الحامل، فهناك أيضا طرق طبيعية يمكن أن تجريها الحامل بنفسها وبطريقة آمنة لتسريع الولادة الطبيعية وتحفيز نزول الجنين، وهذه الطرق تتضمن بعض الإجراءات العملية أو تناول أطعمة معينة، وهي كالآتي: أولا تحفيز حلمات الثدي بالأصابع بانتظام في الشهر التاسع. ثانيا القيام بالتمارين الرياضية كصعود الدرج ونزوله. ثالثا المساجات وتدليك الجسم. رابعا بعض الأعشاب مثل ورق الشاي. خامسا زيت الخروع. وأخيرا الأطعمة الحارة. أما عن مخاطر تسريع عملية الولادة، فلا بد أخيرا من ذكر بعض المخاطر الناجمة عن تسريع عملية الولادة، وهي تنجم عادة عن المداخلات التي يقوم بها الطبيب، لأنها أكثر فاعلية من تلك التي تقوم بها الحامل، وتشمل أولا زيادة الانقباضات الرحمية بشكل يؤثر على وصول الدم للجنين. ثانيا تمزق الرحم. ثالثا زيادة احتمال اللجوء للولادة القيصرية. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.